بصوا عشان ما اطولش عليكم وتزهقوا مني، نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. ده الدريل بريس مع وحدة الادراج والمنزلق اللي عملناها الاسبوع اللي فات. هنجيب قطعة خشب بالشكل ده كده وقطعة مربعة تقريبا، وهنعوز نركبها فوقيها هنا. بس الاول خلينا نفتح فيها مربع. الاول هنعمل ثقوب بالشنيور، وبعدين هنستعمل منشار الاركت. طبعا تقدر تستعمل الراوتر والدليل اللي استعملناهم قبل كده، انما انا هنا قلت اغير لكم مناظر. تمام كده حفرنا المربع وقصيت له قطعه 12 سم في 12 سم هتركب هنا كده. ناخد القاعده ونرجع للدريل بريس. نسيت الخشبه المربعه اللي هتبقى تركب هنا كده. عايزين بقى نرفع القاعده دي كده شويه، فجبت كام سدابه من البواقي هترفع لي الليله دي قيمه 10 سم مثلا. هنقفل الصندوق يا دوب نريح عليه المربع الفوقاني، بس في نفس الوقت السدايب دي تعمل لي شفه اريح عليها المربع الصغير. فالسدايب دي هتكون هي العلبه وهي الشفه في نفس اللقطه، فهنقفلهم بالشكل ده كده. بس ممكن قبل التقفيل نعمل فتحه لتركيب مكنسه شفط الغبار. نجيب الجنب اللي هنحفر فيه ونمسكه بالقمط ونبدأ الثقب. كان مفروض احط شفط الغبار بصراحة، معرفش ايه السطلة اللي تمام. الثقب مناسب لطرف خرطوم المكنسة. ناخد بقى الجناب بتاعة الصندوق ونروح نقفلها شوية غيرة ونمسكهم بقمط ونديها كام تخويشة وكام مسمار بورما ونقفل الليلة دي. تمام كده قفلنا الصندوق في الغطا. هنلزق بقى بالمرة جنب صغير هنا بالغرة والمسامير، وهناخد الليلة دي نركبها على الخشبة الأساسية الكبيرة، وبرضو نثبت كله بالغرة والمسامير. مش مستاهلة نضيع وقتكم في حاجات بسيطة زي دي، لكن أنا عايز اللي وصل للجزء ده من الفيديو يقول لنفسه الناس دي تستاهل أشترك معاهم في القناة. أو لو أنت أصلا مشترك تقول لنفسك الناس دي تستاهل 1 لايك و1 شير معتبر، لان الاشتراك واللايك والشير هم اكبر دعم تقدر تقدمه لاخواتك في القناة هنا. تمام كده قفلنا على الموضوع وبقى زي الفل. ناخده ونروح على الدريل بريس ونثبته بالقمط في البنك بتاع الدريل بريس. في بقى صنفرة اسطوانية بالشكل ده، سواء تعملها انت او تشتريها من اي موقع اونلاين، هسيب لكم بعض الروابط في وصف الفيديو. بيجوا 4 مقاسات بالشكل ده كده، وهنجيب لهم بنط كوبايه تكون اكبر منهم بملي او 2 بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ناخد بقى كل دول ونرجع للشنيور الرأسي. نجيب اول بنطه ونركبها في الزور بتاعها ونثبتها في الدريل كويس، ونبدأ بقى نحفر في اول خشبه مربعه قصيناها مخصوص على مقاس الفتحه. بس نجيب شفط الغبار، ايوه كده مفيش اي غبار، عبقري. خلصنا الثقب، نشيل البنطه دي نركب البنطة التانية، نشيل الخشبة اللي حفرناها نحط خشبة تانية ونبدأ الحفر. وهكذا بقى بنفس نفس الطريقة هنحفر في خشبتين كمان بالبنطتين اللي فاضلين عندنا. البنط الكوباية دي ممتازة في طريقة تغيير الرؤوس بتاعتها، سهلة وسريعة وفي منتهى الأمان. هحاول أسيب لكم اسمها وروابط ليها، انتوا عارفين فين بقى. تمام كده حفرنا ال4 خشبات ب4 ثقوب مناسبة لمقاس اسطوانات الصنفرة. انا عامل المساحة دي مخصوص عشان عايز احط فيها القطع المربعة دي فوق بعض وكمان الصنفرة. خلينا نشوف ازاي. عملت جنب وظهر اهو سور يعني بالبلدي عشان اشيل جواه القطع الخشبية، بس عشان انا هحرك واشيل الجزء ده كله فهستعمل القطع اللي طلعت من الحفر وهنركبهم فوق بعض. نحط بقى مسمار في النص كده ونلزقهم فوق بعض طبقات زي التورته، بس بدل الكريم شانتيه نحط سوبر جلو. ضحكة عمرو اديب. وهي هنلزقها في القاعده بحيث اقدر ادخل فيها القطع الخشبيه مترصصين فوق بعض. كمان حته خشب صغيره عملت فيها 4 ثقوب وبرده نقطتين كريم شانتيه قصدي سوبر جلو، وهلزقها في القاعده بحيث ان انا ادخل فيها الاسطوانات بتاعتي ويبقى الجزء ده مخزن لكل اكسسوارات الصنفره. شيل بقى يا معلم وروح على الدريل بريس. ركب خرطوم الشفط
اختار المقاس اللي عايز تشتغل بيه، اقفل كويس، ركب الخشبة المناسبة للصنفرة، ارفع قاعدة الدريل لحد ما الصنفرة تدخل في الفتحة، وبعدين امسك بالقمط. خلينا نجرب الشفط الأول. زي ما انتم شايفين الغبار كله بيتشفط بسهولة وسرعة، لأن الصندوق صغير ومتقفل كويس، فمع حركة الاسطوانة كل الغبار هيروح للمكنسة. نجيب بقى قطعة شغل كنت شغال عليها نجرب صنفرتها. ميزة الأداة دي إن الصنفرة عمودية على القاعدة، وبالتالي هتديني صنفرة سليمة قائمة بصورة صحيحة، بالإضافة لأن شفط الغبار مثالي جدا وصحي فوق جدا. وطبعا وبمنتهى السلاسة بقدر أغير مقاس الصنفرة حسب الشغل بتاعي، ولازم مع تغيير الراس أغير القاعدة. زي ما انتم شايفين الصنفرة بتاكل في الخشب، خصوصا لما نزود سرعة الشنيور، وكمان مفيش أي أثر للنشارة والغبرة. وعشان هيجي سؤال يقول ما احنا ممكن نستعمل قاعدة واحدة بثقب كبير لكل مقاسات الصنفرة. هو ممكن طبعا، بس لو شغل صغير ودقيق هتبقى مشكلة ان في فجوة بين الصنفرة والقاعدة اللي شغالين عليها. لا يصح الا الصحيح. ومش هوصيكم بقى على لايك وشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.